نكيتا زهر. البركوس. نعرفك انسان تقي وتخاف ربي، وربي يحب صلة الرحم. مالا ديما زور عائلتك، خاصة اخوالك اللي عندك برشا ما ريتهمش، راهو الخال والد والرب شاهد. اوه يا خالية، اوه يا خالية، اوه يا خالية، وغسالي باللوعة الجالية. اوه يا خالية، اوه يا خالية، اوه يا خالية، وغسالي باللوعة. النطاح. انت قلبك باهي وما تحسبها مع حد، قال شنو اليد الكريمة ما تموت من الجوع. هو صحيح باهي، اما زاده ما يسالش كي تخمم في غدوه ما تعرفش على الدنيا. زينة وعزيزه. في وقتنا توا الجار الباهي تشري بالفلوس، مالا خلي علاقتك بجيرانك باهيه، خاطر يجيك نهار وتستحقهم، وكما يقولوا الجار للجار رحمه. القبروس. رد بالك تولي وذاني وتسمع فلان وفلتان، مادام انت ما ريتش حاجة بعينيك ما تحكمش عليهم، ماك تعرف عاد البقرة اذا تطيح تكثر سكاكنها ويكثر الهزان والنفضه. الصيد. ياخي ماكش ناوي تنقص من البخله وتخدم ارض بوك وجدك اللي تبكي عليه الناس، انت عندك منه. يزي من حكاية الفلاحة كلها تعب وشقاء، تي ناس بكري يقولوا الفلاحة متعه وراحة. الصبية. انت ياسر تمشي بالمظاهر وكل حاجة تحب تعملها تحسب لها قبل كل شيء. يا اخي ما تعرفش اللي الفلوس مش كل شيء في الدنيا، واللي الغناء في القلب يا بنيتي. البسكوله. رد بالك تسلم في قراءتك، راهي هي اللي تحلك البيبان الكل. الدنيا هذه صعيبة لازمها برشا معرفة وحكمه، وكما قالوا ناس زمان المعرفة حكمه وحاشاكم الجهل مصيبة. العقربان. ناس بكري قالوا الرجال والزمان ما فيهمش امان، واني نقولك سوي بعديك مش قد قد، انت عارف اختار وين تحط سقيك، وخذ الراجل اللي يحبك ويهنيك تو يولي فيه الامان. التريبولات. ياخي ما تعرفش اللي الاقربون اولى بالمعروف، معناها الباهي اللي تعمل فيه مع البراينيه الاقرب اولى بيه، وكما تقول مماتي المالي ماشي للصدرة الزيتونة أولى بيه. العتروس. في الدنيا هذه على قد ما تبدا صريح وواضح على قد ما تسلك امورك، مالا كي تحب حاجة قولها direct، ما تبداش تدور منا ومنا وتعمل كما اللي يقولوا الكلام عليك والمعنى على جارك. السوق. من الاخر ما تنفع كان بلادك وما تنجم ترتاح كان فيها. زايد وكرك وكرك، وكما قالوا جدودنا ارفع صدرك في بلاد بوك وجدك. ولد البحر. هو باهي كي تكون شخصيتك قوية وما يهمك في حد وتعمل كان اللي في بالك، اما زاده ما توصلش للانانيه وتعمل كان اللي يرتحك على حساب غيرك، فهمت؟ هذا في النهار مع انهار، وان شاء الله صباحكم كنوز. نكيتا زهر.